وجاو كيهزوا لي ستوك وكيحطوهم في يوكي وكيحطوهم في امريكان وكيحطوهم في استراليا. ديكو هما كيديروا شيبينغ في 24 اور ورخيص علينا. دونك صافي هنايا حبسنا. من بعد درت دروب شيبينغ، بديت فيه شويه، ما كانش اكسبيريونس اللي كبيره. تلاهيت الاي كوميرس لوكال، تما كانوا مفاجآت هما، وكان داكشي غادي مزيان الحمد لله. دابا ستابيليزينا البيزنس في الاي كوميرس لوكال، اي او ميم طون رجعنا للدروب شيبينغ حتى هو خدامين عليه. دونك والله دابا بريزونطاسيون ديالي راه قلتها، سبقت الاحداث. رجع باش يشوف الصور شي مزيان. فوالا دونك ماركتينغ ديجيتال والاي كوميرس هذا هو مجال التخصص ديالي. جو كوفاوندر ديال ديجيتال تي بوانتوم، سيت اون ميديا اجنسي ديال ديفلوبمون ديال اد اجنسي كنخدموا مع لي براند المغرب. دونك هما لو سيت اللي دخلتو اليوم راه ما حاطينوش لكلشي، لانه خص تسجل وخاص حيت ما عندناش ليكيب اللي غادي تسيبورتي بزاف الناس. جو سوي كوفاوندر ديال مولشي بوان ما، سي اون بلاتفورم ديال فونت اون غرو الاولى في المغرب وديجا خدامين بها، ولكن حتى هي مليميتي في واحد العدد ديال الناس. هادشي نقدروا نعموه على الناس كاملين ان شاء الله من هنا لواحد الشهر ولا شهرين تنكملوا البروسيدور ليغال وداكشي كامل. دوز اخويا كريم. داكوغ دونك اليوم غنهضروا على الكاشون ديليفري. التوبيك اللي غنهضر عليه انا هو الماركتينغ ديجيتال. علاش؟ لانني هو داكشي اللي كنفهم فيه وداكشي اللي كنديرو يوميا في ليكيب ديالي، بالاضافه الى المانجمنت. داكوغ دونك فيسبوك ادز، حنا عارفين فيسبوك ادز كيخلع بزاف الدراري يلاه بادين، والبلاتفورم ماشي سهله ماشي صعيبه، كتبغي شويه الخدمه وكيبغيو ان نسبانتيو بزاف الفلوس باش نفهموا شي حوايج ونفهموا كيفاش هذيك لا بلاتفورم كتخدم وكيفاش انايا نطيح الكوست وكيفاش نوصل بزاف الناس وبزاف ديال لي ديتاي. دونك غادي نهضروا عليها باش نقادو لونكادراج ديال البريزونطاسيون يكون مزيان وكاملين نفهموا. بغيت نبريزونتي داكشي اللي كيديروا الناس. زيد اخويا كريم. شوف راه جسمي زوينه تلقاي راه ما كاين لا. شوف انا البارح كنت كندور في اد سباي، هادشي بعدا البريزونطاسيون راه قديتها اليوم الصباح. بعدا الا بنت لي كنت كنهضر عيان راه ما نعش. البارح جاي ندير بلاصتي من الرباط وبقيت خدام ولقيتها 6 دونك ما نعش. رجع كلمه. دونك هنا المشكل اللي كاين الاول اللي بان ليا هو كاين واحد التخليطه في لي زاد كوبي. لي زاد كوبي كيفاش كيخدموها المغاربه راه لا حول ولا قوه الا بالله. شوف واحد ليكزامبل، هذا توصيل المجان جميع المدن المغربيه. خونا بدا بالشيبينغ بوليسي ديالو بالبرودوي، ما يمكنش. وفي الاخر غيجي يقول لك الفيسبوك كيساك ليا الترافيك لا علاقه بليتو توصيل بالمجان. كيفاش توصيل بالمجان؟ شكون غيتسوق لك؟ غيجي الواقف كيسكرولي غيوقف باش يقرا التوصيل بالمجان. خداو جوج ب 400 درهم. ايوا تفهموا شتي هذا مشاكل. هنايا الثاني التوريثيه تعرف على المنتوج تتساقط منتوجات طبيعيه. المهم كاين شي ديال الكتابه، كاين شي اخطاء املائيه راه لا علاقه. راه ما يمكنش شي واحد غير تشوفو بحال شي سكامر، بحال شي دري باقي صغير كيخربق فيسبوك ولا حل البيبليسيتي وما ما كيعرفوا لا سبونسوريزي لا والو. ما كاين مول الباج هنا. شي واحد مورا الباج. الحاجه الثانيه هي التامبنايل. علاش بديت بالاد كوبي والتامبنايل والفيديو؟ لانهم هما اول واحد الانترفاس الاولى اللي كيشوفها اليوزر العادي قبل ما نحولوه كاستمر. كيدوز من واحد الفانل اللي شويه طويل. دونك باش نبداو اولا خصو يوقف عندنا، راه كيسكرولي ما نساليش، خاصو يشوف لا بيبليسيتي ديالنا يوقف يقول راه كاينه شي حاجه هنا راه كتهمني. دونك التامبنايل خصني نخدم عليها. الا درتي ليه التامبنايل فيها البرودوي راه ما يتسوقش ليك، لانه عارف الناس كاملين كيبيعوا والناس كاملين باغيه تلصق ليه هذاك البرودوي. وقفوا اخويا الا كان هو نيش دير لي شي تصويره ديال النيش ديالو ولا دير شي تصويره ديال داكشي اللي كيبغي ولا شي حاجه ولا بدا ليه يتبطق المراكشيه كاع. المهم غير جيبو وهذيك الساعه عاد عطيه هذاك خلق ليه هذاك الديزاير باش يبغي البرودوي. هذيك الساعه عاد حول البرودكت كلشي. لي لاندينغ بيج. لي لاندينغ بيج مشكلتهم بواحد عاوتاني. كتلقى لاندينغ بيج باش تشارجا لك 15 ثانيه 20 ثانيه موت ثانيه. الكاستمر صافي راه تسنى الا فاتت 5 سكوند راه غيمشي بحالاش. حنا عارفين كونيكسيون في المغرب كي دايره، راه في الدروب شيبينغ 4 ثواني راه ما صافي مابقيتش تحلم به.
داكوغ. دونك نخدموا على اللود سبيد. هادشي راه كينقص ملي كنخدموا بدي سوليسيون جون شوبيفاي ولا دي سوليسيون اللي بحال دابا، ولكن ضروري خصني نبقى اوبتيميزي لاباج برودوي ديالي ونوبتيميزي السيت ديالي باش يكونفيرتي ليا. والحاجه المهمه سي كو يكون كلير ويكون سامبل، تكون تصويره البرودوي تيتر ديسكريبسيون كول تو اكشن السلام عليكم، ما دوز لي لا بوب اب من هنا لا بوب. انا كنعرف شي دراري قال لك باغيين يدخلوا تو ادسنس تما دايرين دي بانر ادسنس ما جاش من ديكم مشكله. دونك شوف انا وريتكم دابا شنو واقع في المارشي. هادشي اللي كيديروا 99% ديال الناس للاسف. اليوم غادي نعطي العصاره كامل اللي عندي وغنخوي مزيو دابا كيف ما كيقول. دونك غادي نوريوك البروسيس ديال كيفاش نقادو كومبان ديالنا دو ازين اللي كتكونفيرتي لينا واللي كتكون وينين. بزاف داري كيطلقوا لي كومبان باغ هازار لونسي فلوس موجوده وكيتسنى يطيح على البرودوي الوينين. حنا ما كنطمروش. انت كديجيتال ماركتر كيتحط قدامك البرودوي كدير كيس ستادي ديالك كتشوف لي برودوي لي مارشي اللي تباع فيهم، واش تباع في امازون، واش تباع في علي اكسبريس، واش تباع في لي ماركت بليس اللي كبار، وكتشوف لي ريفيوز وكتعرف الناس كيفاش. راه ديجا دوا عليها قبيله حمزه قال لك راه ديجا البرودوي كتلقاه في لي سيت الكبار. دونك نبقى نعرف البرودوي نفهمو مزيان نشوف لافيش تكنيك ديالو اوتوماتيكمون غنعرف الاودينس اللي غادي نبيع لها. داكوغ. دونك هادشي راه غنفسروه اكثر باش نشرح لكم البلان ديال البريزونطاسيون. في الاول غنهضر على كيفاش كنلونسيو واحد الكومبان ديال فيسبوك ادز، اللونسمون ديالها، شنو خصني ندير قبل، شنو خصني نوجد، شنو خصني نخدم عليه ونركز عليه. ابري كنلونسيو الكومبان ديالنا كتبقى واحد 48 ساعه كدور 72 ساعه وكنتسناو حنا لي كومبان وكنربحوا يدينا. وهنا راه ما كملناش البروسيس، راه عندنا حاجه ثانيه اللي هي لوبتيميزاسيون ديال لا كومبان. راه ملي كتطلقها راه عاد كتعرف لي رياكسيون ديال الناس كيفاش دايرين، كتاناليزي الارقام ديالك في السطور. بزاف شكون داير هنايا في السطور، شكون عنده سطور، شكون عنده سطور شوبيفاي؟ كاينين الناس عندهم سطور مزيان. شكون مانستالي جوجل اناليتيك في السطور؟ شحال؟ 4. شكون كيطلع على جوجل اناليتيك يوميا في السطور؟ اول فانل نقص دابا الفانل دابا ولا 1%. شوف جوجل اناليتيكس كتعطيك لو كومبورتمون ديال الكاستمر في الستور، شنو كيدير الكاستمر ديالك في الستور، شنو شحال ديال الناس كيكليكيو على لي بوطون اللي نتايا حاطهم، شحال ديال الناس كيكليكيو على الكول تو اكشن، شحال كيبقى الكاستمر عندك في الستور. دونك انت كتعرف البيهيفيرز ديال الناس في الستور عندك شنو كيديروا. ديكو كتبدا تخرج دي سوليسيون ديجيتال كيفاش تكونفيرتي هذاك الترافيك اللي كيدخل عندك. تقدر تانستالي حتى هوت جار راه كتسجل لك بالفيديو كاع شنو كيدير، فين طلع فين نزل. هوت جار نوطيو راه ما حاطاش هنايا. هوت جار مزيانه ديجا كتخدم فيها في الاول فاض من بعد كتخلصها مي واعره بزاف. عندي فوا كنلقى المشكل مثلا كيجي كيسكرولي كينزل كيوصل لبلاصه الريفيوز حتى كيخرج. انا كنشوف ثلاثه الناس كيوصلوا لهذيك البلاصه كيخرجوا، كنمشي نفيريفي كنلقى راه الريفيو فيه مشكل. الريفيو اللي امبورتيتو من علي اكسبريس اولا من التصويره نقدر نكون خليته بشي لغه اخرى، نقدر ما درتش لي ترانزليشن العربيه، تقدر تكون كاينه شي تصويره اللي خسراتها. دونك هوت جار هنايا كتعاون. غنهضر على الاوبتيميزاسيون ديال لي كومبان، من بعد غنهضر على السكيلين. انت اوبتيميزيتي كومبان بدات كتدخل الفلوس، الفانل خدام وداكشي كامل هو هذاك. دونك خاصنا نسكيليو لان البروفيت ديال بصح والبينيفيت راه كاين في السكيلينغ. اما في الاول كنحسبها كنخسروا الفلوس وصافي. اوكي كاين داكور. في الاول قلت لكم كيفاش غنلونسيو واحد الكومباني اللي تكون بروفيتبل وتكون مخدومه مزيان. غنهضر في الاول على البرودكت سيليكشن تاكتيكس، هذه ديجا دوا عليها حمزه ولكن انا غادي ندوز عليها بزاف لانه ديجا دوا عليها. دونك ديكم ما غنعاودش الهضره. الحاجه الثانيه هاو تو كرييت ا وورد كلاس برودكت ليستينغ ذات سيل، كيفاش نقادو واحد البرودكت بيجي تكون اوبتيميزي، كيفاش نقادو لها ديسكريبسيون ديالها راه كتلعب واحد الدور خطير. راه الدراري كاين هنا ما كيكتبش الديسكريبسيون كيخليها خاويه. دونك غادي نقول لكم كيفاش تكتبوا ديسكريبسيون اللي هي مزيانه. من بعد غنهضروا على الفيسبوك ادز اوبجيكتيف اللي خاصك تخدم به. بزاف فينا اوبجيكتيف ندير واش الليد واش الانجيجمنت. المهم غناتاكيو هذا الموضوع حتى هو غندوزو عليه. غنهضروا على البيرفكت فيسبوك ادز تارجيتينغ استراتيجي. الا تحط قدامك هذا البرودوي كيفاش تعرف السيبلاج ديالو.
ما 5 دقائق 10 دقائق صافي تعرف واش غدير السيبلاج ولا غتطلقو براود ولا غادي دير شي حاجه. دونك باش ما نبقاوش نضيعوا الوقت ونخدموا داكشي غادي مزيان. هاو تو ميك ا جود فيديو هاد و اتراكتيف تامبنايل. كيفاش نقاد واحد الفيديو اللي هو مزيان. راه ما عندي هنايا في البيسي واحد الفيديو واحد باغي هذيك عرفتي ديك الطحانه، هذيك الطحانه دار لهم الفيديو بعدا الفيديو السايز ديالو بحال التلفازه هذه. اصلا داك السايز ما خدامش، خصك ديرو يا اما مربعيه يا اما مستطيله باش تشد ليكرون كامله ويكون داكشي يكون داكشي ديديكيتد مزيان ويركز مع سميتو. ومغطي النص ديالها بواحد البانر كاتب فيه النمره وجبد بواحد المطرقه وبدا يضرب برودوي باش يبين لهم ان داك البرودوي خدام. شوف العقليه صحابي بحال يدوق. وبدا كيضرب جبد المطرقه ديال الحديد وبدا كيضرب يا خويا على حالتك. شويتي براسك وشويتي فينا. الله نديرو على الفيديو. والحاجه شوف انا ماشي كوميدي راه انا نعيش مزيان وصافي. الحاجه الاخرى غادي نهضروا على كيفاش نقادوا واحد الاد كوبي اللي تكون مزيان، حيت الاد كوبي راه كتخلق فرق الدراري وخصكم تركزوا عليها وتعطيوها وقتها، وان شاء الله في هذا الشيء غنفهموا داكشي كامل. دونك هذا بالنسبه للموديل الاولى. دوز الثاني الموديل الثاني هي الاوبتيميزاسيون ديال لي كومبون. انا طلقت خصني اوبتيميزي. الحاجه الاولى خصني اناليزي الداتا ديالي. هذوك الارقام اللي كيطلعوا لك تمايا راه عندهم ماشي يفيدوا. الريتش، الامبرسيون، الفيديو فيوز، شحال ديال الناس كليكاو، الفيو كونتنت، شحال ديال الناس اتشوكا. دونك كيفاش اناليزي هاد الداتا، كيفاش نعرف دي فوا كيكون انت كتسنى السيلز باش تحكم على البرودوي واش وينين ولا ماشي وينين، ولا تقدر غير تصورها تبدلها البرودوي يولي يجيب 100 كوموند في النهار. دونك هذه راه غادي نوريكم كيفاش راه ديجا دويت عليها واقيلا في الانستغرام ولكن غادي ندوز عليها بالزربه. الحاجه الثانيه هي ديما خصكم تسولوا علاش. المهم هادشي كنهزو كونترول كوست. الحاجه الثالثه هي ان باش نكونترولي لا كوست، الكوست ديال الفيسبوك ديالي خاصها تبقى في حدود 20% 25% الماكسيموم من السيلينغ برايس باش انا نبقى، سينو راه غنخرجوا تعادل. داكور. دونك في الموديل الثالثه غنهضروا على السكيلين. السكيلين راه فيه بزاف من التاع، والسكيلين راه هو اللي فيه البينيفيت وفيه الفلوس من الاخر. الاولى هو هاو تو انكريز افريج اوردر فاليو. شكون ما كيعرفش افريج اوردر فاليو؟ افريج اوردر فاليو هو الكاستمر الا كان غياخذ من عندي برودوي واحد ب 300 درهم، لصق لي شي 50 درهم وشي 100 درهم اخرى، لصق لي من بعد شي 150 درهم، يخرج باني شويه عامر. داكور. الحاجه عندي واحد الهاك ديال الشيبينغ بوليسي كنت خدام فيها ديجا في الدروب شيبينغ، كنت خدامه ليا وغادي ناجوتيها حتى هي. انكريز افريج اوردر فاليو بالاب سيل والكروس سيل والداون سيل. غنشرح الفرق بيناتهم وكيفاش نخدموهم في الاي كوميرس لوكال. غنهضروا على كيفاش نقادوا واحد لا كومبان ديال ريتارغيتينغ وكيفاش نردوا الناس اللي ابوندوناو تشيك اوت وداكشي كامل. شكون كيدير ريتارغيتينغ هنا؟ عرفتي شحال كتفلتوا عليكم؟ وعرفتي شحال كتفلتوا عليكم ديال الفلوس. غنهضروا على كيفاش نكريو لوكالايكس اودينسز. وفريمون لوكالايكس اودينسز الناس اللي خدم عليهم راه غيعرف شنو هو، فهمتي؟ راه شي حوايج راه لا حول. يوز مالتيبل اكونت. بيان سور ملي كيكون سكيلين كنكونوا في دي شيفر اللي كبار ودي برودوي اللي خدامين كيكونوا ليميتي، راه خصنا نكثروا لي زاد اكونت، نكثروا لي بيكسل، نكثروا لي باج باش خوتنا الكومبيتيتورز ما يجريوش معايا، فهمتي؟ create a landing page in order to optimize conversion rate. دونك كيف من بعد ملي كنسكيليو في دي برودوي اللي كبار ولا غيطلعوا لكم دي ستور اللي بحال لي ستور اللي كيداروا في دروب شيبينغ، ملي كيبدا كيخدم في هذا البرودوي مزيان كيدير ليه لاندينغ بيج. هذيك لاندينغ بيج ما فيهاش الفوق الهيدر ديال السيت وما فيهاش داك الفودر ديال السيت، كتكون لاندينغ بيج ديديكيتد على البرودوي وما حدك كتسكرولي وما حدك كتقتنع انك خصك تشري البرودوي. دونك راه ديجا غتكونوا شفتوهم، راه كاين واحد لوتي اللي كتكريها ساهل، راه ما تحتاج لا ديفلوبر لا والو. الحاجه الاخرى غندوي على الدايناميك ادز. الدايناميك ادز تنوصلوا ليه نهضر اللي تسموه حتى المعقول. عرفتي هاد المعقول هذيك كنت كنفطر وكنقاد البريزونطاسيون وما لقيتش المعقول باللونجلي ولا بالمغربي. اوكي كيفاش نلونسيو لا كومبان؟ قلنا في الاول غنبداو بالبرودكت سيليكشن تاكتيك. غنهضر على الوينيك برودكت كريتيريا. باي ذا واي هادشي
اللي كان البريزونطاسيون ديال ديجيتال ماركتينغ راه نقدروا نطبقوها على الكوميرس لوكال كيف ما نقدروا نطبقوها على الدروب شيبينغ، ولكن راه ماشي كلشي بيان سور، غير هما باش لي تيرم يكونوا هما هادو الكريتيريا ديال الوينينغ برودكت. راه بحال الدروب شيبينغ. اولا خص البرودوي ما يكونش في المارشي العادي، ما يكونش عند الساكن اللي في راس داركم، ما يكونش عند مول العطار، ما يكونش في القيصريات، ويكون كيعالج شي مشكل اولا كيختصر علينا شي حاجه اللي مولفين كنديروها يوميا اولا شي حاجه اللي ما يمكن تبقى تتعاود. ثالث حاجه يكون واو فاكتور، غادي يدوي عليها حمزه. واو فاكتور يكون شي فيديو اللي كيبين هذاك البرودوي مزيان. هادي فوا كيكونوا دي برودوي لا علاقه ولكن الفيديو كيكون واعر، دونك راه كنخدموا عليه. الحاجه الاخرى والمهمه هو يكون هاي بروفيت مارجن، يعني غنجيب برودوي ب 40 درهم وغنبيعو ب 300 درهم ما تبانش والكليان يبقى يرضي عليا. هاد لي كريتير هادو راه ماشي ضروري خصهم يتجمعوا بربعه باش يكون البرودوي وينين، راه يقدروا يكون غير لو فايبيليتي وهاي بروفيت مارجن ويكون وينين. دونك ماشي ضروري يتجمعهم بربعه. بحال انا ملي سمعت هاد القضيه بديت كنقلب هذاك البرودوي اللي فيه هاد الربعه وما لقيتوش. داكوغ، دونك دابا غادي ندوزو كيفاش نكرييو واحد البرودكت ليستينغ ديال البرودوي يكون عندي بروفيسيونيل. اول حاجه هي تكون لي كاليتي ديال لي زيماج تجيبهم مزيانين، بيان سور لي كاليتي ديال لي زيماج غالبا كتلقاهم في امازون اللي ما نطولوش فيها. ثاني حاجه تكون عندي السي تي ا اللي هي الكول تو اكشن تكون كلير وباينه، يعني الاد تو كار تكون باينه واضحه، وما نديرش ديك بايت ناو اد تو كار. حتى اللي جربت درت واحد دير كول تو اكشن وحده حيت كيبقى يترون ما عرف واش يكليكي على هادي وما عرفش اجوتيو باني وكوموندي سي اطلب الان صافي شي من الاخر خليه يكونفيرتي. الحاجه الثالثه هي يكون لا ديسكريبسيون تكون مزيان. وملي كنقولوا لا ديسكريبسيون راه هي لا فيش تكنيك اللي كيقراها الكاستمر باش يشري، راه هي اخر حاجه كيشوف الكاستمر اصلا باش يشري عندهم، تحت منها كاين الكول تو اكشن. دونك خاصنا نستعملوا الميثود ديال 5W1 اتش. هذه راه ديجا كاينه في الماركتينغ وديجا الناس هضروا عليها في الماركتينغ ابار ديجيتال ماركتينغ. هاد لا ميثود اش كتقول في لا ديسكريبسيون خاصك تجاوب على هاد الاسئله بسته كاملين، خاصك تجاوب عليهم في لا ديسكريبسيون. السؤال الاول هو البيرسون شكون خصو يستعمل هذا البرودوي هذا، واش الناس العاديين، واش الناس المجوزين، واش الناس اللي خدامين، واش الناس اللي كيضرهم ظهرهم. شرح لي حطو في لا سيتوياسيون باش يشوف راسو في هذاك البرودوي ويعرف ان داك البرودوي راه خاصو يشري. الحاجه الثانيه هي هو شنو، شرح لي شنو هذاك البرودوي، شنو كيدير، شنو المشكل اللي كيعالج، شنو كيتريتي، باش هو راه كيقرا في لا ديسكريبسيون وكيقتنع انه خاصو يشري وكيعرف ان داك البرودوي ديالك راه وينين. وين هذه ديال امتى خصك تستعملو وفين خصك تستعملو بيان سور. واي علاش، هاو كيفاش طريقه الاستعمال. وديما طريقه الاستعمال الدراري تكون سهله واخا تكون صعيبه سهله. راه الفوا كنا خدامين على واحد لي برودوي الكترونيك وملي كيقولنا كيفاش كتركب كنبداو نشرحوا ليه حنايا كتركب كتلاقي هادي مع هادي وكتبدا. لقينا ان الناس اللي كيسمع ديك الهضره كيمشي بحال هذا. من بعد ملي اكتشفت هذا المشكل هذا ولا كيسولنا كيفاش ساهله صاحبي راه بالزربه الرق صافي راه كتلصقها بيان سور بطريقه بروفيسيونيل اللي قال حمزه ماشي بحال هكا ماشي الرقم. دونك خاصها تكون ساهله. وإلا كان شي برودوي اللي معقد دير ليه انت خويا شي فيديو ولا شي جيف. باي ذا واي لي جيف لي زيماج جيف التصويره اللي كتبقى تتحرك راه كتكونفيرتي بزاف، كتخلي الكونفرجن طلع. كيفاش غنديروا هاد التصويره؟ البرودوي السيدي اللي هادي كيكونوا شارحين دي يوتيوبر، كيكونوا شارحين دي زينفلونسر. انا كنمشي كنقلب على داك الفيديو بيان سور هو كيدير الباكيجين وكيحل الانبوكسين وداك الشيء كامل. انا كنخليه عايش على البرودوي ويبدا البرودوي ديال لا فونكسيون ديالو وكنهز ديك 3 سكوند وكنكونفيرتيها في واحد السيت اللي سميتو غريفي. ميم با واحد 30 ثانيه كتخرج ليا واحد الايماج كنحطها في الاول ديال لا ديسكريبسيون. مع كينزل كيشوفها كيفهم البرودوي كيفاش داير وكيفاش شنو واقع. من بعد ما نسالي لا ديسكريبسيون راه كندوزو الريفيوز ضروري. هي ريفيوز ملي غنجيبوهم كاين علي اكسبريس تقدر دير فيك ريفيوز، ولكن اللي عنده شي مشكل اخلاقي مع هذه القضيه الله اعلم تقدر تكتبهم انت بوحدك ولا تاخذ من علي اكسبريس ودير لهم تراديكسيون لا واحد يدير اللي يعجبك. من بعد كنتيستي اللوب سبيد ديال لاباج. كنعرف لاباج ديالي حيت انا راه زدت لي زيماج زدت لي فيديو كتبت لا ديسكريبسيون وإلا كانوا لي فاريون راه كل فاريون خصني ندير ليه التصويره ديالو. دونك هنا راه عمرت شويه خصني نتيستي لاباج
كاين واحد السيت سميتو جي تي ميتريكس، كندخل كنحط فيه لو لين وكيقول لي اللود سبيد ديال لاباج شحال. نتايا راه غتحط له لين راه غطلع بالزربه، حيت نتايا نهار ما طان انت داخل هذيك الباج برودوي راه كاين الكوكيز كاين الكاش. هذاك السيت كي هو كيدخل له وكيعطيك شنو، وكيعطيك حتى دي ريكومونداسيون كيفاش اوبتيميزي لاباج، وشنو ناقصك وشنو اللي مخلي لاباج ديالك تقع. دوزا كاين اش كتضحكوا على دوزا كاين. الحاجه اللي غنهضروا عليها دابا هي لوبجيكتيف اللي خصك تسقط. خويا نتايا اي كوميرسون ياك عندك ستور، فاش كتسول ان اوبجيكتيف راه باين غدير كونفرجن بيرتشيز. اما هذيك القضيه ديال ليد ولا ديال بي بي راه ما متفقش معها. علاش؟ لانني حنا دابا هذيك تقدر نقول لك 2016 2017 تخدم بها مخير وما تسوقش، ولكن دابا راه فيسبوك شنو كيقول لك؟ كيقول لك الداتا راه هي كلشي. راه الا جمعتي الداتا ديالك وفايريتي البيكسل ديالك راه كنخسروا الفلوس. دي سيت كيكونوا يلاه بادين راه كنخسروا عليهم فلوس، ما كنسويش على لي كومون غير باش نفايريو هذاك البيكسل. يعني نتوما الدراري والبنات راه كتخسروا الفلوس. الا كنتي كتخسر غير 10 دولار في الادز راه خاصها ترجع لك بالداتا. منين غتجبد الداتا؟ من بوست انجيجمنت. منين غتجبد هاد الداتا؟ من الليد. الداتا خاصها تبقى في البيكسل باش نتايا انفو كتقول لي كتلونسي لي كوموند كيجيو. سيرتو الناس اللي خدامين دينيش ستور راه غتخدم عليهم هذيك الساعه. مثلا نتايا خدام لي برودوي ديال المارك، في الاول كتسبانتي الفلوس، لي كوموند قلال، الناس اللي كيجيو لا علاقه، ايتو كتبقى اوبتيميزي كيوصل لواحد الوقت كتولي مع كتلونسي لا كومبان كيجيو السيلز. متفقين؟ علاش؟ لان البيكسل راه اوبتيميز، راه تفاير، راه ولا عارف الاودينس ديالك اكثر منك. انت راه ما عارفش الناس اللي هو راه فاهم كومون سا سباس. دونك هادي الدراري ركزوا عليها. تقول لي جينيرال ستوري شنو يدير؟ جينيرال ستور راه كاينه واحد لوتي سميتها البيكسل، جو بونس راه ديال يوسف خالدي، كتخليك تسيباري لي بيكسل ديبانس لي كوليكسيون. مثلا انا عندي مثلا في ستور عندي جينيرال غندير الكوليكسيون ديال الكيتشن والهاوس وير غندير لها بيكسل بوحدو، اد اكونت بوحدو، وغندير الكوليكشن ديال البيوتي وديال الهيلثي اد اكونت بوحدو بيكسل بوحدو. والالكترونيك هذه راه مهمه، راه كتخلق فرق. في الاول انت وي خويا بيكسلر راه ديال خايده تكون داير حاطه في السيت ديال الطاس كيكرز يقدر يقاد داكشي ديفلوبر لا هايريتي. المهم هذا ماك. دونك هادي الدراري راه هادي مهمه، كونفرجن ديريكت باش ما نبقاوش نضيعوا الوقت. الدراري كيقول لك كونفرجن كتقام علينا غاليه بارابور، لا يحسن العوان الدراري يلاه بادين كابيتال على قد الحال. داكور الدراري ما كيخدموش باللوكالايك وما كيخدموش بالريتاغيتين، كاع حنا غادي نهضروا عليهم كاملين وغادي نعرفوا كيفاش نهبطوا ديك الكوست اللي غتقام عليك الخاص من الليد والخاص من داك البوست انجيجمنت. داكور كاين اللي غيجي يقول لي وي خويا اسمح لي بالنسبه للبوست انجيجمنت بالنسبه للباجيناج ديالك اها جو بونس جو تكري كونفيونس عند الكليون من دير بار هادشي كونفرجن تقول هذا ديجا ما وي وي ما كرهتش نجبد لك شي دي باج لي زيرو لايك اخويا ونسينا بها كيتباعوا لي لايك هذه الاولى نونسي اخويا شي كومبان 5 دولار في بنغلاديش ودير لهم تصويرات الملك ديالهم وقول لي اذا كنت معجب لا خلي لايك يا خويا وي خويا. دابا بالنسبه ليك انت كماركتر حيت انت ذكي فهمتي كتمشي كتشوف باج باغي تشري شي بيسي ولا شي لعيبه خاصك تدخل تشوف، ولكن الناس العاديين لا فهمتي كيشوف الادز شري سيور بلاص واخا زيرو لايك. ديما لي باج كنبداو بزيرو لايك من الساعه الاولى كنبدا البيع فهمتي. ما غير حيت انت ذكي حيت انت ماركتر كتبان لك هكا خاصني نشوف الباج واش كاين لايك واش كاين ريفيوز عاد كنمشي نشري فهمتي. ولكن الانسان العادي لا. وراه ديجا شوف اللي ما تيقش هضرتنا فيسبوك كيقول لك كل كومبان شحال جابت لك ديال اللايكس فهمتي. شوف كل كومبان واش الناس كيدخلوا لك لي باج كتقول لك واش هاد لا كومبان الناس دخلوا عندك لاباج. في 2015 جو بونس كان كيطلع لك كل بوست سبونسوريتي كتطلع فوق منه لايك، هذه كانوا كيديروها. ولكن فيسبوك ملي عرف ان اللايك راه ما بقاش عندها حتى علاقه في فيسبوك سيرتو راه حيت طيح ريتش ما بقاش ريتش فيه راه حسبو ما بقاش حيدها. دونك لي لايك ما عندهم حتى علاقه ما عندهم باش يفيدوا. اخويا جمع لي الداتا ديال بيكسل. مش مشكل كاين واحد البوان ديال لي لايكس
الا كانوا الناس كيشريو من عندك وكيتابعوا لاباج ديالك راه كتجمع واحد النومبر كبير فيه لي فان ديالك في لاباج. الا كانوا عندك داك لي فان نومبر كبير راه تقدر انت تعاود ترسيبلي داك لي جون في لاباج ديالك. في لاباج ديالك. الوغ فاش كتغادي تسيبلي لي جون في لاباج ديالك راه كيتقام لو كو موان شير وكتقدر دير بروشيس كتكونطابل. وي وي فين هو محسن ديفلوبر اللي خدام معانا لونسينا ما تقول السميه ما تقول سميه ستار انت لونسينا باج زيرو لايك في الدروب شيبينغ لونسينا دابا شي كانش دري ديفلوبر اشهار سميتها باج فيسبوك ولا سمي دونك فين وصلنا قلنا الدراري ركزوا على البوينت السوشيال بروف انا غادي نشوف السوشيال بروف دي كومبان ديال كونفرجن السوشيال بروف اللي جابو ما عمر ما كومبان ديال بي بي او جاب السوشيال بروف كتخدم عليه بالاد كوبي كتكون مخدومه وانا غنوصل ليها وغنقول لك كيفاش تخدم عليها كيفاش كتخلي بنادم يكومونتي بزاف دوز دونك غندوز الحاجه الرابعه بليتو غنهضروا على البيرفكت فيسبوك ادز تارجيتينغ استراتيجي هادي بعدا صوروها كاملين عاد نكملوا اوكي بارطاجيو سلايد غتلقاو في البايو